هي فاش كنقلبوا على ال rendez-vous كنقول دوزو والطبا كيجروا علينا. انا حامله بهادي وجرى عليا الطبيب من السبيطار، ومن يهضر المدير المستشفى كيقول لي سيري في حالك، سيري لمراكش ولا سيري للاخوين. ديك الساعة شو دافعوا علينا. ها هي واخا قصدها بينا، طار عليها الحبل السري هادي وحامله بيا، وجرى عليا الدكتور، ومن مشيت عند مدير المستشفى قال لي سيري لمراكش ولا سيري الاخوين، وما كنتش انا فاتح غنطلعك نفتح ليك. ومشيت تسلفت ومشيت، وديك الساعة كلنا مشينا للاخوين. جيت ندير الاكسجين وجراو عليا، مسؤول في المستعجلات قال لي جاي دير هنا، هز الماسك في يدي، قال لي خرجي عليه برا، وجرى عليه، قال له sécurité خرج عليا هادي برا. واش الانسان ما يداواش؟ asthmatique وما تعتقيش، لا يمكن، لا يعقل. حنا جينا للسبيطار ديال الدوله، من حقنا نتعالجوا ومن حقنا نسوانيو، ما جايينش طالبين وكنطالبوا بالحقوق ديالنا باش حنا ناكلوا العسل ولا اختي معنا، والمدير المستشفى خصو يمشي بحالو، والنقابات خرجوا علينا. انا كندير الترويض وجا النقابي تيهرس على الفرمليه الباب، تيقول لها خرجي ديري معنا الاضراب صحة. النقابات خرجوا لنا على السبيطار ديالنا. المدير يمشي بحالو، والمندوب الاقليمي حتى هو يمشي بحالو. خرجوا لنا على هذا المستشفى. كان المستشفى التصويره كيضرب به المثل، كان اللي مريض كيجي كيتستشفى كيلقى الدواء، الانسولين ما تلقاوهاش، تنمشيو كنطلبوها ليهم. ال rapide دابا شهرين ما كايناش. هادشي راه عيب وعار. المستشفى الاقليمي خصو يتحيد، يتبدل كلشي، يمشي المدير يمشي بحالو، ماشي مدير هذاك طبيب يمشي يمارس الاختصاص ديالو، ماشي رشوة تاع الاداره. بيضاء، وقالوا لي ما تولديش هنا، قيدوا لي، قال لي سيري مراكش ولا سيري الاخوين. مشينا دينا الاخوين ولدت لينا فم الاخوين، وما عندناش باش نخلصوا يا ما عندنا، وصيفطونا الاخوين، ما حشوماش عليهم، راه السبيطار ما بقاش خدام، السبيطار سالي. انا ما عندي السيري شنو خيدي غرض، بالله العظيم بالله. انا عندي دروك، عندي المريضة ديال السبيطار، عندي الغوات، كنجي عندهم كيعطوني ال rendez-vous شحال وانا مريضه، ما كنقولش هاد عندي هزه نوريه ليك، قسما بالله ما بقاوش كيديروا معنا شي حاجه، راه شوفوا مع الناس. نيشان الآن.